الهضرة الزايدة ما نحبهاش، ولسان طويل ما نخدموش. وصلت ال boucher تاع الحومه قلت له كي طيح في لسان صغير غير خليه. طحت في واحد اللسان تاع البقري ما نقولكمش كيفاش جا طري وعسل، وانا راح نديره لكم على قناة. اول حاجة غمرته بالماء، غطيته وخليته يغلي مده 15 دقيقة. ودرك نعرفكم ونوري لكم la cocotte BBF Cuisine Chef اللي تجي 4 في 1، تحبوا الكبيرة ولا الصغيرة، 4 لتر ولا 7 لتر. قال ويطيب والله الله، وزيد inox 18 10، les poignées ديالهم rabattables، كسكاس اللي يتحط عليهم في زوج، والغطاء تاع الكوكوطه الثاني تيتحط عليهم في زوج، مع système de sécurité تما ما عندكم ما تخافوا. وزيد فوق هذا غطاء تاع الزجاج، كسكاس تاع les frites. رميت الماء الاول تاع هذاك اللسان اللي كان غلالي، حطيت عليه الملح، فلفل حب، الكمون الحار، الثوم والرند، غلقت عليه، réglيت ال minuteur 40 دقيقة. بصح ما تخلوش فوق الكوكوطه، نحوه وحطوه قدام. نقصت النار وجيت نوجد الدرسه. في المهراس حطيت الفلفل دريس اللي كنت شمختو، راس تاع الثوم، العكريم، ملح، فلفل كحل والكمون، قطرة تاع الماء ودرستهم. كي فاتوا 40 دقيقة خرجت لها النفس لهذيك الكوكوطه، نحيت هذاك اللسان ورحت باش نقشرو ونقطعو. لازم تقشروه وهو يكون سخون. ودوكا نجوزو للدوزين. ديما في la cocotte حطيت سمن والزيت، زدت هذوك مراس تاع اللسان وهذيك الدرسه، خلطتهم ورحت قليتهم قبل ملح، زدت الحميصه، مرقت غير شوية وغلقت عليها نص ساعة ولقيته طايب زبدة واقف في دمو الله الله مجمر. واش نحكي لكم على الريحة والروايح ولا البنه، وهذا كامل ما يكملش غير بخبز مطلوب ضروري ولازم يكون حاضر للتغماس. هادو هما اكلاتنا التقليدية بلا خلوطه ولا تغنجير. دركا قولوا لي من اي ولاية طيبوه واذا تحبوه. سلام.